السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نخدموا ال col V. اليوم ان شاء الله نخدم معكم ال col V. هانتوما عندنا ال V وعندنا هاد الباندا هكا كيبقى فيها على حساب العرض اللي بغيتو نتوما. انا غنطويها بحال هكا على زوج. كيف ما قلت لكم كنطويو الثوب هكا، الجهة اللي مطويه كنحطوها من هنا، كنجيبو هاد الحرف هنايا وهذا هنا، يعني الحاشية ديال الثوب كتكون على هاد الباندا على حساب العرض اللي عندنا. دابا هادي عريضة جينا طالعه بزاف. كنحطوها بهاد الطريقة، يعني من هنا ما كتكونش زايدة بزاف وثاني من هنا ما كتكونش زايدة بزاف. من بعد كنطراسيو ال V بحال هكا. ودابا نخيطو هاد ال V اللي طراسيناه. هذا هو النص ديالها. هانتوما راه كحزتها لهنا حيت ما كانتش في الوسط، خاصها تجينا هاد الحرف يجينا هنا في الوسط. من بعد كنخويوها، كنشقو هنا حتى الخياطة، ولكن ما كنقطعوش الخياطة. من بعد غنحلوها هكا، الخياطة كتحل، الا بغيتو تصلحوها كتصلحوها. وكنحلو هاد الخياطة الثانية حتى هي تقطعتها صغيرة باش تحل. المهم ها هي تحلات. من بعد كنحطو وحده على وحده هكا بهاد الطريقة. المهم غندير واحد لاير، واحد الغرزه هنايا نثبتها، الثوب كيهرب بحال هكا. المهم هانتوما ال V ديالنا كيفاش جات. دابا غناخدو هاد الطابليه، ناخدوها بهاد الطريقة، ناخدو هاد ال V غنحطو عليها هادي. المهم انا غنخلي داك السنتيم ديال الخياطة ها هو خارج. هنا غندير اليبره في الوسط، هانتوما انا غرست اليبره. دابا نخلي اليبره هكاك هابطة وغندور، نهز الصباط وغندور، غنطوي هادي على زوج. بغيتو تصلحوها كتصلحوها، تبداو تخيطوا، بغيتو تخيطوها بحال هكا. وغادا نمشي من هنا. وكنرجع لهاد البلاصة ثاني، غنثبت اليبره في الوسط. كيف ما درت في الاول، في نفس البلاصة اللي ثبت فيها اليبره هكا، وغندور. بغيتو تبداو من هنا من الفوق وكتهبطوا، كتبداو من الفوق. كنطوي الثوب هكا على زوج وكنحطو على هاد التحتاني. كيفاش كتجينا ال V. مقاده. دابا غنعاودو عليها بخياطه واحدة اخرى من هنايا. وها العنق عندنا واجد. وهذا هو الشكل النهائي ديال البيسه ديالنا ديال اليوم. وهانتوما شوفوا العنق كيفاش كيجي. كنتمنى من هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم باذن الله.